الفواكه. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا فيديو جديد، وصفه جديده على قناتكم قناه بنات الخير. اليوم غادي نقدم لكم واحد جوج طرق ديال الدجاج لا ديال الدنجال، حيت وحده فيهم بالدجاج. غادي نديروا الطريقه الاولى لهذه الدنجال مع شرائح الموتزاريلا ومطيشه دواور وشرائح الدجاج اللي غادي نسمو بسكينجبير والملح، لا بالبزار والملح، والثومه تكون شويه زايده والكمون. وهذه الزعتره غادي نسم بها الموتزاريلا. كلشي كيعرف بلي المذاق ديال الموتزاريلا محايد نوتخ، ما فيهش ما طاغيش عليه شي مذاق، لا حموضه لا ملوحه لا حروره لا والو. حنا غادي نسموها بالزعتره اللي كتماشى اساسا مع الدجاج. الطريقه الثانيه اللي غنديرو هي قوارب ديال الدنجال مع لاصوص طوماط معمرين، هما عايمين في لاصوص طوماط او صوص الطماطم، معمرين بالكفته وبالقلب ديال الدنجال منو فيه. غادي نسمو بالقزبر ومعدنوس. وبالنسبه للتوابل عندنا بزار، تحميره، سكينجبير، خرقوم، وهذا الشيء اللي كتشوفوه هنايا عطريه ديال الكفته محضره في الدار. غادي نحاولوا نقدموها لكم في اقرب فرصه ان شاء الله. وعندي هنايا ملحه وشويه الثومه وورقه سيدنا موسى. انا كتعجبني ورقه سيدنا موسى بزاف، ما كرهتش كون كانوا يديروها حتى في لي سالاد، ما شاء الله فيها نسمه زوينه بزاف. هادو هما العناصر، وكنتمنى ما نكون نسيت والو. من غير الزيت اللي بطبيعه الحال حاضر ناظر. نبداو في التحضير ديال الوصفتين ديالنا. نبداو بهذه وحتى هذه. ندوزو للتحضير. اول حاجه درتها هي الفران ديالي رانا شعلته. غادي نقطع الدنجال. نشوف هذه غادي نستعملها في القوارب. غادي نقطعها بهذه الطريقه نص بالطول. نحاول نمشي مع هذا العود حتى هو بالطول. عود شويه قاصح. هادو هما قطعتهم كما قلت بالطول. اما هذه لا، غادي نقطعها على شكل دوائر وتبقى في نفس الوقت مرتبطه ببعض. نقطع حتى نوصل هذه النقطه هذه لتحت ونخليها مجموعه. واحد نص سنتيم تقريبا في العرض ديال كل دائره. نقطعهم بهذا الشكل كما قلت، وغندخلهم للفران واحد شويه ماشي بزاف. عاد نكمل تحضير ديال العناصر اللي مع الدجاج اللي مع الدنجال. ما عرفتش مالي مع الدجاج والدنجال. كما شفتوا انا كملت الدجاجه ديالي، كملت الدنجاله كامله. غندخلها الفران هي والدجاجه الاخرى. هذه قبل ما ندخلوها الفران نحاول ندير فيها شرائح بحال هكذا، لانه من بعد غادي نخويها من هذا القلب باش تجينا سهله. هذه حتى هي نفس الشيء. كما كتشوفوا الطاوله اللي غتدخل الفران. وندخلهم للفران. غادي نقطع الدجاج باش نحاول نشحرو على ما يكون الدنجال سهل في الطياب ديالو. بدا كيدخلوا الطياب في الفران. الدجاج نحاول نقطعو على هذا الشكل هذا. وفاش كتبغيو تقطعوا الدجاج شرائح ولا بشي شكل معين، حاولوا تخلوه في الثلاجه يتجمد شويه، كيجي ساهل في التقطاع ديالو.
الصربات صغير. هاد الشرائح تكون شويه طويله باش تقدر تدخل في داك الدجاج في الدجاج اللي داير هكذا. هادو راه كافيين، ولكن انا غير كنبغي نقطع كلشي. الدجاج قطعته كله، غادي نحاول نتبلو كما قلت بالثومه ندير الثومه في الدجاج تكون شويه زايده، ما غاديش نشحرها هي الاولى في الزيت، عاد ندير عليها الدجاج باش ما تحرقش. الثومه هي الاولى، يدي باش ندير المليحه، بزاف سكينجبير، الكمون، شويه ثومه مازال لي هنا. نحاول نخلطهم باش تدخل فيهم القامه كلهم. نعم حتى هادو نزيدهم شويه. فاش كتكون العطريه مازال جديده كتكون واحد الريحه يا سلام فاش كتخلط، غزاله. ها ما تخلطوا مزيان. غادي نديرهم في مقله مع شويه الزيت العود، ما يكونش بزاف، وندوزو نحضروا الكفته اللي غنديروا في قوارب الدنجال. الدجاج كما شفتوا درنا ليه التتبيله ديالو، درنا مقله فيها شويه زيت العود فوق بوطه. دابا غادي نديروا الكفته، نديروا ليها التوابل ديالها، سكينجبير، ونخلي شويه خرقوم ايضا غنخلي شويه مليحه، ندير قياس. هذه ديال العطريه ديال الكفته درتها كلها. ندير شويه ديال البزار، ثومه، قد سيدنا موسى غنخليوه هنا على جنب. هادشي غادي نحتاجو، ما غاديش يضيع. نعجنو هادشي، نعجنو الكفته باش حتى هي نشحروها. ها هي تخلطات الكفته ديالنا، حتى هي غادي نشحروها. الدجاج راه بدا كيتشحر، حطيته تقريبا واحد دقيقه وقلبتو على كل جهه، ما بغيتوش يقطع يبقى طري كما كتشوفوا ورطب. غادي نكمل انا نحيد الدجاج ديالي من المقله وندوز نشحر هادي الكفته. الدجاج طاب كله، دابا درت الكفته كتشحر. غادي نقي مطيشه، الكفته دابا كتشحر غير بوحدها مع شويه الزيت وديك القامه اللي خلطتها بها او التوابل حتى تقرب طيب. عاد نزيد لها شويه ديال القزبر ومعدنوس هادو اللي وريت في الاول. حتى هي ما نحاولوش نطيبوها بزاف حتى يفوت فيها الطياب، خليوها بحال هكا طيب وجا زوين تبارك الله بنين، لانه مازال غادي يكمل طياب
في الفران. انا هاد المطيشه اللي كنبقي هي باش غنوجد لاصوص، ما بغيتش نحكها باش ما تجيش ميها وتلخمها بزاف، حيت باغي نحطو فيها حنايا الدنجال. غادي نقطيها ونكملوا مع بعض. المطيشه كما قلت ما غاديش نحكوها، نقيتها كامله وغنحاول نقطعها رقيقه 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 مزيان، بحال كنشوندو البصله ولا كنقطعو الثومه رقيقه. واللي عنده القطاعه، ماشي اللي عنده الناس كامل اللي عنده تقريبا القطاعه ديال الخضر معدنوس يحاول يدوزوه بها. شفتو كيقطعها رقيقه بهذا الشكل هذا. غنديرها مع شويه د العطريه ديالها، شويه د الملحه والبزار والخرقوم والتحميره، شويه د زيت العود، ونديرها تشحر. الكفته قربات طيب، نزيد لها هادشي غير واحد دقيقه ونطفي عليها. وانا الفران درتو العافيه مهيله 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 بزاف، ومخليه فيه الدنجال اللي درت في الاول. صافي نطفيو على الكفته ديالنا، نخليو الصبر معدنوس كيطلقوا فيها المذاق، ونكملوا المطيشه. كما كتشوفوا كملت قطع ديال المطيشه، درت فيها التوابل اللي غادي طيب بها، شويه د الزيت، غادي نديرها طيب شحال عليها البوطه. خليها على نار مهيله باش تطلق الماء ديالها المطيشه. وندوزو الموتزاريلا اللي قلنا غادي نسموها بالزعتر. نبداو نقطعو الموتزاريلا ديالنا، نحاول نقطعها من النصف، كتجي شويه صعيبه في التقطيع ديالها. غادي نجرب ندير شويه الزيت، الموس غير نقيطه، نشوف واش غيساعدنا اننا نقطعو الموتزاريلا بسهوله. بسم الله. كاين فرق، الموتزاريلا بدات كتقطع، شفتوا؟ راكم ديرها حتى هي كتجمد شويه باش تجيني ساهله التقطيع. كان هي نقطع بهذا الشكل هذا يكون احسن هكذا. كتافي بهذا القياس هذا غادي يكفاني. واش باغي نحرقو مطيشه، تبلو هاد الموتزاريلا. كنظن هادو غادي يكفوني. ما نبقاوش نحسوا بها كما قلت محايده المذاق. ندير ليها شويه الزعتره ولا الزعتر اللي كان، خديت داكشي اللي موجود. حتى الا ما كانش ماشي مشكل، ممكن تستغنوا عليها تماما، غير هي كتعطي داك لي في داك الخيوطه مجبدين بحال البيتزا هي اللي كديرها. ها هي تبناها. كيبان لي غنزيد عليها حتى شويه د البزار. ملي جا في بالو شي حاجه يضيفها. كرهه الطنجره خرجته من الفران. غنتسناو واحد شويه، واحد 5 دقائق على ما تنزل المطيشه ديالنا. بدات كتنزل، راني قطعتها رقيقه كما كتشوفوا. ونتلاقاو باش نكملوا
الوصفه مع بعض. الدنجال ها هو خرجنا من الفران، غنحاولوا نقصوا ليه من هذه البابه هذه، نديروه معلقه بهذا الشكل هذا. وهاد البابه ديالو غادي نردوها في المقله اللي تشحرات فيها الكفته باش حتى هي نشحروها شويه. كي شفتوا رانا دخلت في الفران ما درت ليه لا ملح لا والو. دابا غنحاول ندير لها شويه د البزار شويه د الملحه، واللي بغى يزيد شويه الثومه ما فيها باس. هادشي اللي كاين. نكمل انا ونعاود نرجع. ها هو شحرت داك القلب ديال الدنجال، نخلطو بالكفته. الا لاحظتوا راه غادي يطري ديك الكفته وغادي يرجعها رطبه ما تبقاش ناشفه. كي شفتوا شحرتها بلا صوص بلا والو، غير هي وزويته. كيبان لي راه خلطتهم مزيان. هنايا عندي مطيشه قطعتها دواور، غنستعملها مع هادو في داك الدنجال اللي داير. جيب الطاوله، جيب معلقه، نقسم. غادي ناخذ الكفته ونبدا نعمر بها الدنجال. كفته بوحدها جات لذيذه بزاف بهذوك التوابل اللي واجدين عندنا ديال الكفته. غادي نخصص ليهم فيديو التوابل ديال الكفته ديال الشاورما الدجاج. اللي عنده شي فكره يضيفها لينا، الله يجازيه بالخير. نكمل هذا ونرجع نعمر هذا اللي مقطع على شكل دوائر. كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم هكذا احسن. غادي نبداو بالدجاج. كما عفوا نسيت واحد الحاجه مهمه، وهو ان هاد الدجاج هذا راه طيب كما قلت طبيعي، ما فيه لا ملح لا والو. غندير له البزار والملح باش يجي اكيليبري، يجي بحال الدجاج بحال كلشي ملح ومبزر ومحزر. كيف ما شفتوا كندخل بين الدوائر. دابا نديرو البزار، ندير بين الدوائر كاملين. نحاول ندهن الدائره كلها بصباعي هكذا، ونرجع نعمر كما قلت بالدجاج. نديرو مطيشه، الا جات كبيره غادي نقسموها، دائره كافيه ماشي كثيره بزاف. نديرو موتزاريلا اللي حتى هي كبيره شويه، نقسموها. نغمس في الزعتر ولا الزعتره اللي عندنا كنقديو فيه. نرجعو للدجاج شويه صغير. شفتوا الطريقه باش غاديه؟ دجاج مطيشه موتزاريلا، دجاج مطيشه موتزاريلا، وهكذا حتى نكمل. انا كملت العماره ديال الدنجال. نوريكم لكم كيف بانت هذه زوينه تبارك الله. غادي ندير شويه د الموتزاريلا فوق هذا اللي معمر بالكفته، شويه وخلاص.
ما نغطيوش على الكفته ديالنا. في هذا الاثناء رانا شعلت الفرن، ندخلهم تحمر او بالاحرى تذوب الموتزاريلا ونتلاقاو. كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الدنجال ديال اليوم بجوج طرق مختلفه. الطريقه الاولى اللي قلنا ديال القوارب بالباذنجان اللي معمر بالكفته ورافقناه بصلصه طماطم. اختاريت نقدمه على هذا الشكل هذا. مطيشه كما كتشوفوا او لاصوص ديال مطيشه جات عاقده وملبيه زوينه، ما حكيتهاش غير قطعتها باش ما تجيش طالقه الماء. وهذه اللي عمرناها بالدجاج. عفوا من اول فيديو انا كيتخلط ليا الدجاج مع الدنجال مع انه لا وجه للشبه. المهم الدجاج مشحر في الثومه، موتزاريلا منسمه بالزعتره ومطيشه. كما كتشوفوا جا شكل مختلف نبدلو به مره. ومرحبا بانتقاداتكم بنصائحكم، وما تبخلوش عليا باشتراك بالنسبه للناس اللي كيصادفوا الفيديو لاول مره وكيشوفوا القناه لاول مره، والناس اللي قدام معايا وكيساندوني شكرا بزاف بزاف بزاف. الله يخطيكم وخليتكم على خير ابنات واولاد الخير.